لاباس، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم فيديو جديد ان شاء الله، كيكه ديال الشتاء، ديال فصل الشتاء، سخونه ان شاء الله تاكلوها وتردوا عليا الخبر. تتجي معلكه معلكه زوينات. ها كنحتاجو 3 البيضات يكونوا كبار شويه على حراره المطبخ. عندنا دانون ديال الفاني، كاس ديال الحليب، كاس ديال السنيده، وكاس ديال الزيت بكاس العنبه، العبار بكاس العنبه. عندنا شويه اللوز مقطع، شويه الكركاع مقطع، وشويه التمر مقطع. عندنا معلقه كبيره ديال القرفه ومعلقه كبيره ديال السكينجبير. عندنا 2 خمارات من فئه 7 غرام، وعندنا 3 شاصيات ديال الكاكاو. عندنا 3 الكيسان ديال الفورص، نقدروا نديرهم كلهم، نقدر نبقى منهم شي جوج ولا 3 فورص مغربل. غنعاودو نغربلو ملي نبداو نخدمو، نعاودو نغربلو. كنجيبو اناء، كنديرو السنيده هي الاولى، ونديرو البيض. بسم الله. الاولى، البيضه الثانيه، والبيضه الثالثه. نضربو مزيان البيض مع السنيده، تيتبدل اللون ديالو. واحد القبيصه الملحه، نضربو البيض مزيان مع السنيده. ونزيدو الحليب، ونديرو الطانون ديالنا، نضربو مزيان، نضربو مزيان. ونديرو كاس ديال الزيت على دفوعات، نضربو ونخلطو، نضربو شويه ونخلطو، نعاودو نزيدو شويه، حنا تنضربو. دابا نجيبو الغربال، نديرو الكاكاو هو الاول، نديرو السكينجبير والقرفه، وندير الفورص. ما نديروش كله، نديرو نخليو منه. شوفوا شحال يبقى لينا. تغلسو نديرو على دفوعات، ما نديروش مره واحده. نخلطو شويه ونعاودو نزيدو. ضربو مزيان تنشوفو باقي خاصو شويه. نديرو الخمارات، ضربو مزيان كيكه.
دابا الثقيل ديالنا هو هذاك ولا مزيان. دابا نزيدو التمر واللوز الكركاع، نخلطو مزيان. انا هنا هزات لي 3 الكيسان ديال العنبه، ما نقص منهم حتى حاجه. غنجيبو مول ديالنا مدهون بالزبده وشوش بالدقيق، ونفرغو فيه الخليط. ودابا غندخلو الفران على 180 درجه، الفران ديال الضو 45 دقيقه، ونخرجوه ان شاء الله بلا طيب. نتلاقاو. ها هي الكيكه ديالنا جات زوينه منفوخه. انا نزينو ونرجع معكم. انا زينتها بشويه الشوكولاط، درت لها الشوكولاط ابيض من الفوق على شكل خطوط. صدقوني البنات انها كتجي رائعه في المذاق. ديك المذاق ديال القرفه كيجي واعر. ها هي الكيكه ديالنا، واخا باقا سخونه قطعتها باش تشوفوها، كتجي معلكه من الداخل. وبالصحه والراحه. وما تنساوش ابونيو لي لايك وشي كومونتير زوين. وبسلام عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله.